شكرا لكل من يفهمنا حتى بدون أن نتكلم، لكل من يعذر غيابنا أو تقصيرنا ويجد لنا العذر دون أن نعلم. شكرا لكل من يحترمنا في حضورنا وفي غيابنا ولا يسمح لأحد أن يقول فينا ما لا يعلم. شكرا لأصحاب الوجه الواحد والموقف الثابت والدعم الصامت والغير مشروط. شكرا لمن يمنحنا من نستحق من إنصات واهتمام ودعم.